دائما نقول الليغا تحكي عراقي، هالمرة الكلاسيكو هم يحكي عراقي. 1001 والمنصة راح يخلوكم بقلب الكلاسيكو. كونوا على الموعد الجمعة والسبت.